Cause I'm going there. السلام عليكم شباب. شباب، اليوم جايب لكم market عراقي اسمه متجر اندرويد العراق. مثل ما تشوفون، هذا برنامج مجاني، سوق بلاي عليه علم العراق. شباب، شنو هذا ال market؟ خلي نطب عليه ونتعرف عليه. شباب، اول ما تدخلون عليه، شباب، اول ما ندخل على البرنامج تدوسون هنا. من تدوسون هنا راح تلقون قسم الالعاب، وهاي هنا الترحيب مال البرنامج، ارحب بكم. خلينا نشوفها. مرحبا بكم. هاي هنا لكم اهلا بكم في المتجر. هاي صفحتهم على الفيسبوك وقناتهم وجروبهم مثل ما تشوفون شباب. وهنا عندهم اقسام، قسم الالعاب وقسم البرامج. مثل ما تشوفون، قسم الالعاب العاب مهكرة والعاب مدفوعة والعاب الغاز فكرية، ومثل ما تشوفون قسم البرامج برامج مدفوعة ومهكرة ومتاجر و root. هاي ال root برامج تعطيك صلاحيات ال root. مثل ما تشوفون شباب، وعندهم هنا خلفيات صور مثل ما تشوفون شباب. وهذا البرنامج هنا اذا جاي تنزل هنا يطلع عندك التنزيل. ومثل ما تشوفون شباب، مثلا الالعاب المهكرة ندوس عليها، العاب مهكرة، مثل ما تشوفون شباب تطلع لكم مجموعة كبيرة من الالعاب، وكل فترة يضيفون العاب، يعني كل فترة يضيفون العاب ويضيفون برامج مهكرة. مثل ما تشوفون شباب، اذا ردت تحمل لعبة طريقة يعني كلش سهلة، مثلا هاي اللعبة مهكرة، تدوسون عليها وراح يعطيك معلومات عن اللعبة، معلومات عن اللعبة مثل حجمها 40 ميجا بايت ونظام التشغيل اندرويد ونوع اللعبة والترخيص وهكذا شباب. وهنا يعطيك صور عن اللعبة همه، هنا راح يعطيك التحميل. خلينا ننتظر شوي ما يكملون الصور. المهم شباب، ما علينا، التحميل راح يحولك للصفحة مال تحميل اللعبة. شباب، هاي اعلانات، ندوس تخطي الاعلانات، ننتظر شوي شباب. هاي الاعلانات مشكلة، ما نخلص منها. ندوس تخطي الاعلانات وراح قبل يحولك على الرابط. انتظر التحميل شباب. شباب، market كلش راقي وجميل، رابط التحميل ماله راح يكون اسفل الفيديو، مجاني بسوق بلاي. شباب، انا شوي نت ضعيف. مثل ما تشوفون شباب، التحميل مباشر، بس تدوسون على download وراح يبدأ عندك التنزيل. مثل ما تشوفون شباب، بس تدوسون download يبدأ عندكم التنزيل. خلينا ندوس download. مثل ما تشوفون شباب، راح يبدأ عندك التنزيل رأسا. دوس على هذا السهم وخلينا نشوف البرامج. مثل ما تشوفون شباب، هاي البرامج هواي برامج، وبرامج جميلة جدا. اتمنى تعجبكم، اتمنى عجبكم ال market شباب. راح يكون الرابط اسفل الفيديو. لا تنسون ضغط زر الاشتراك اذا ما كنت مشترك، ولا تنسى ال like. واشوفكم بخير ومع السلامة.